السلام عليكم العزاز، صباح الخير عليكم، ان شاء الله يا ربي تكونوا كامل بخير. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كما راكم تشوفوا اليوم جبت لكم وصفه تاع لوبيا في التفصاص ولا لوبيا في الصاصه ولا لوبيا grainée، كل واحد واش يسميها على طريقتي. تشوفوا كيفاش تجي بنينه، تجي مجمره، تجيكم عسل ولا قطرة تاع الماء. تبعوني برك كيفاش طيبتها وش هما يعني كيفاش حتى ما درت لهاش كامل الماء وجاتني هكذا مجمره وجات فيها la sauce. Voilà، هذه هي. نبداو بسم الله ونبداو على بركة الله في طريقه التحضير والمقادير au même temps. دوك تشوفوا كامل واش درنا فيها هنايا. شوفوا، اول حاجة بديت بها هي خديت اللوبيا تاعي، نقيتها bien sûr، شللتها ودرتها هنا تغلي لي غليه وحده. هذا ما كان، وعلاش؟ باش نتخلص من هذاك الماء اللي يجي كحل. هنا شوفوا اللوبيا تاعي هنايا راهي تقريبا ما راهيش ما جاتنيش غامقه، يعني رايحة للبياض، c'est pour ça ما تلقاش بزاف الماء كحل. Sinon des fois تجي ولا غتطلق واحد الماء كحل يعني اكثر من هذاك، c'est pour ça ندير لها غليه برك ونقطرها. هنا في la cocotte تاعي انا عندي طرف تاع اللحم الغنمي، تقدروا ديروها باللحم بقري، تقدروا ديروها تانيك بالدجاج، وتقدروا ما ديروش كامل وتجيكم بنينه عسل. هنا درت طرف تاع اللحم تاعي مع شوية تاع الزيت كي راهم جايين. كما نقولوا انا درت الغنمي، درت ما درتش السمن. نتوما ولا درتو البقري ولا الدجاج ديروا شوية سمن شوية تاع الزيت. كي يتغير لي اللون تاع اللحم، يعني نقليه شويه، نزيد له هنا 3 حبات ولا 4 حبات تاع البصل يكونوا كبار، قطعتهم هكذا براج. نديرو تاني 2 حبات طوماطيش يكونوا حموره، نحيت لهم la peau تاعهم وقطعتهم. نديرو هنا فلفل حار ولا فلفل دريس، نديرو الثوم 2 فصوص ولا انا هنا كانت مدروسة، voilà. ونديرو الملح. انا فلفل كحل ما نديرش، ندير قصبر مرحي هاوليك. هذا هو، نتوما كيما حبيتو، اللي تحب الفلفل الكحل دير شوية تاع الفلفل الكحل. ونديرو ما نديرش la tomate conserve، انا ما نديرهاش البنات، نطيب بها يعني de temps en temps برك، نديرها غير في الشريبه ولا حاجة اللي لازم تكون فيها طوماطيش، sinon طوماطيش تاع الحب مع البابريكا تكفي. هنا زدت لها شوية تاع العكري في الاخير parce que كنت بعتهم يشروا لي، على بها ما درتوش في الاول. هنا بعد ما نطيب لي اللحم تاعي نص طياب، واحد 50% هكذاك، درت اللوبيا ديالي. انا ما درت لهاش كامل الماء يا البنات، درتها à petit feu، وهذاك البصل، هذاك اللحم، هذيك الطوماطيش، هذوك الخضر اللي درناهم هما راح يطلقونا la sauce. Voilà، شوفوا كيفاش جات مجمره، جات هايلة، même la couleur تاعها جات شويبه، بلا طوماطيش conserve، غير شوية تاع العكري وهذاك شوية تاع فلفل دريس، وجات la couleur تاعها هايلة. وكما قلت لكم جات مجمره parce que طيبناها على نار قليله. عطيو لها الوقت باش ما ديولهاش كامل الماء، وصدقوني تجيكم واحد البنه عسل عسل. يعني جربوها بهذه الطريقة وخلوا لي رايكم في التعليقات. اللي وصلت معايا حتى لهنا نقول لك بارك الله فيك. ما تنساوش دعمي بالتعليقات، les likes تاعكم وال abonner اللي مازال ما abonn اتش. سلام، في امان الله.